السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم عاملين؟ وحشتونا جدا جدا جدا. بصوا يا جماعة، احنا النهاردة كان عايز ياكل ايه؟ فطير. فانا انا قلت بقى ايه، كان عندي مكنة بتاعت الفطيرة اهي، دي مكنة الفطير عمري ما جربتها في حياتي وعمري ما عملت ده فطير. انا بصراحة اللي كان عايز المكنة كنت بديهاله، يعني اللي كان اي حد يجيلي عليها كنت بديهاله، بس انا عمري ما جربتها في حياتي خالص، صح؟ فالنهاردة بقى ايه نجربها معاكم ونعك انا واحمد بقى براحتنا. يلا على المطبخ، يلا. تقيله شويه، تقيله كتير. بصوا يا جماعه، نفتحها معاكم دلوقتي اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. ادي المكنة اهي، حطي جوه الفرن. انا بصراحه مش عارفه تتركي. انا عايز تتركي في الزيت. دي بتتحط فين؟ بصوا هي فيها ايه؟ حته خالص. بصوا في كذا، دي بتاعت تقريبا الشعريه. انا مش عارفه بصراحه دي بتاعت ايه، عارف يكتبوا في الكوميه. دي بتاعت الشعريه ودي بتاعت الشعريه وايدو. دي مش عارفه الاولانيه، دي مش عارفه، انما ده بتاع الاندومي وده بتاعت الفطير ودي بتاعت الشعريه. فاحنا هنجرب بقى بتاعت الفطير اهو. هنجرب دول برده واشوف بتوعي. احنا هنجرب بقى ايه؟ 3 اخرام. احنا عايزين بتاعت الفطير، فهنحط دي فيه. دي ايه؟ دي دي بتحط فيه كده، استنى عشان عاوزة تخليها شفتة. ايه دخلت؟ وتحط ايدك، هنحط ازاي؟ دي بتكون كده تقريبا كده اهي، استنى. ايوه كده، وممكن نربط نربط كده. ايه نجحت اهي كده، خلاص تمام بقى كده مش ثابته. انت بتعمل ايه؟ سمعتي في الورقه؟ اسكت يا احمد، اسكت اسكت. هدي انا هستخدم بتاعت الفطير الاخيره. ايوه اللي هي دي. بصي يا جماعه، الورقه تقطع، هنستخدم دي. بس انا بقى في حاجه مشكله بالنسبه لي دلوقتي، ان هنا في ارقام، فانا مش عارفه استخدم رقم واحد. يا احمد استنى، ماشي انا بطير بقى العب بعدين، بس اصبر. انت عاوزه رقم واحد بتكتب هنا ولا ايه؟ مش عارفه استخدم رقم كام، فانا ايه؟ انت ايه استخدم؟ خلاص بس هات العجينه اللي جنبك، هات العجينه اللي جنبك دي، هات العجينه دي. طب عجينه اهو. بصي لو انا كنت بقى اعمل عجينه اهي، دي عجينه بالميه عادي خالص، عجنتها بالميه وحطيت فيها فص ملح. بصي بقى احنا هنعمل ايه؟ يلا بسم الله. انا عايزه اعمل فطورتين، واحده ليا واحده لحم. هنقسمها بقى بالعدل، ماشي؟ حط دي هنا وروح. انا بتاعتي الكبيره وانت بتاعتك الصغيره. انا بتاعتي انت. ماما اتلفقه. طب امسك دي، امسك دي. ايوه دي مش متلفقه. هنسيبها بقى ترتاح، بس ما تلعبش فيها بقى، حطها كده اهو. ودي كمان اهي. انا بقى اطيبها شويه. اصبر يا احمد. ماشي انت كنت بس عاوز اطيبها، انا بعرف ارتبها واعملها. طب اصبر بس، او حد يسحبها مني. تعالى اقف انت هنا. ماشي انا بقى هقف هنا واسحبها مني. لا هناك هناك. بص مش على الكرسي، انت طويل، سيبك واقف هنا. بسم الله الرحمن الرحيم. ده على فكره رقم 2، رقم 3. استني بقى انا عاوز اعملها. عايز تلف؟ لف. طب تعالى كده من قدام الكاميرا. ها استنى استنى. هيا يلا لف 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 كمان. ايه ما لزقتش في بعض، ما لزقتش في بعض. بص بص، لزقت في ايدي مش لزقت في ايدي. اهي ما لزقتش في بعض. هنعملها تاني، هنعملها هنا تاني. يلا اشتغل، حط. بسم الله بسم الله. يلا يلا. ايه عملت اهي، بقت اكبر. يلا. ايه بقت طويله. بص بقت طويله. اعمل. استنى استنى يعني. لا مش كده، ناحيتي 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 كده. لا لا، اذا كنت شغال قوي كده. ها ايه نجحنا نحن ده. استنى استنى استوب استنى استنى، اسحب دي اهو. يلا ايوه ايوه. لا ايوه الناحيه. ها كده صح. يلا يلا نجحنا نجحنا. يا نهار ده اطول، بقت طويله، بقت اطول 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 اطول. ده اتمرد دي ايه؟ عاوز نعمل درجه ثانيه غيرها؟ عينك استنى بقى. يلا احنا وحظينا بقى. يلا
بسم الله. استنى بس ما اقول لك ابدا تبدأ. ابدا يلا بسم الله الرحمن الرحيم. ابدا لا ناحيتي ناحيتي ايوه كده. استنى ستوب ستوب. بسم الله الرحمن الرحيم. يلا اعمل ستوب. لا اعمل يا رب ما تتقطع. يلا اعمل ناحيتي ناحيتي. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله بقى كبير. عايزه اوريها لكم. بصوا ما شاء الله بقت عامله ازاي. ممكن اخليها انا يعني رؤيه عن كده كمان اهي. بصوا بقت عامله ازاي من اول رخامه بقت كبيره كبيره. وانا تانيه كمان وتانيه الحروف بتاعتها اهي. فانا دلوقتي بقى المرحله اللي جايه دي بقى بقت طويله قوي اهي. زي ما قلت لكم بقى انا محتاسه عشان اول مره اعملها. بس بعد كده ان شاء الله يعني انا ايدي خدت عليها بعد كده هجربها كذا مره. فدلوقتي بقى انا مسيحه سمنه اهي. سمنه دي زبده وحطيت عليها شويه زيت. فهبدا ان انا احطها عليها اهو. هنعملها بقى كلها. تعالي يا احمد بص بص اهو الحته اللي نعملها بقى. بصوا هنبدا من الاول. طب ثواني يا احمد والله خليك تعمل في بتاعتي بس عشان نخلص دي للتصوير وبعد كده هخليك برده تساعد يا دي بتاعتي اي حاجه. الاثنين واحد. بص اهو اهو الحته اللي نعملها نلمها على طول بالزبده كده عشان ما تكلكعش. حط يا احمد. احمد عايز يحط زبده. حط يلا تعرف. يلا يا عم حط اهي كده. برافو عليك. يلا بنروح من فوق لتحت. بص اعلمك اعلمك. اوعى ايدك بس اوعى ايدك. بص اهو من فوق اهي. بص ايه ماشي كده برقه كده اهو. خلاص كفايه الحته دي كده نلمها بقى اهو. اوعى بس اوعى ايدك اوعى ايدك اهوت. اوعى بس عشان الحته دي عملت على بعضها. يا ربنا يسترها. مش عايزين نحط زبده كتير عشان طلعت منها. بص حاجه بسيطه حاجه رقيقه كده ما بحبش فيها زبده كتير اهو. يلا يا عم مبسوط. يلا هنعملها يا جماعه بقى ونرجع لكم عشان الفيديو ما يطولش مننا. يا جماعه برده اهو هوريكم الطريقه اهو. يعني ما تحط اللي بيحب زبده كتير يحط. اللي ما بيحبش الزبده كتير زي كده برده يحط ايه حاجه بسيطه. ومن الجوانب بقى اللي احنا بنلم نعمل ايدينا كده اهو. انا كنت بشوفهم زمان بيعملوا كده اهي. احنا ممكن بقى نعمل الباقيه دي كلها مره واحده يعني اهو. انا بعمل حته بحته بس عشان التصوير. ممكن نروح بعدين جايبينها كلها. بص يا جماعه احنا لميناها. بصوا اتبقى قد ايه شويه يعني. اصل احنا بنعملها بسرعه عشان يعني من عشان التصوير. هتبقى برده هنا اهو نعملها بقى كلها. اهي احنا بصور حلو احمد يا جماعه اللي بيصورنا عشان دلنا مشيت. فمش عارفه بقى التصوير هيطلع حلو ولا ايه. التصوير حلو ولا ايه كده تمام. نلم بقى مع بعض بسرعه اهو. ايدينا في الجنب نعمل كده. يا رب تطلع حلوه ان شاء الله. وممكن في ناس بشوفهم بيعملوا كده بس حاسه ان هي هتتقطع مني كده. لا هتتقطع. لا خدناها كده هتبقى حلوه برده. هي اصلا العجينه حلوه يعني اهي. استني يا احمد هتتقطع. فانا ايه مش بروفيشنال قوي. انت بتعملها كده ليه؟ هتسيبها بقى ترتاح عشان هتبقى فطيره. في امل ان هي تبقى فطيره. هنسيبها كده نحط شويه دقيق كده ونسيبها بقى ان هي ترتاح عشان هعمل بقى فطيرة احمد ونعملها طويله ونحط عليها السمنه مره واحده. فمش عايزين نطول عليك الفيديو عليكم الفيديو. فخليكم معانا بقى وبعد كده نحطه في قلب الطاسه بقى عشان نعمله. خليكم معانا. خلصنا بتاعت احمد عملناها اهي. ودي بتاعتي ودي بقى خلصت. هنفكها بقى ونشيلها عشان توسع الدنيا اهو. بصوا الدقيق اللي على البتاع اصلا هو وحش. يلا والله بقت زي الفطيره. بصي خلاص بقى يا احمد. احمد ركز معايا ركز معايا بس اهو يا ابني. يا ابني ركز معايا اهو. بصي بقت فطيره. هنقعد بقى ايه نعمل فيها كده. هي كانت عايزه تكبر سن ولا هي بتبقى كده مش عارفه سمكها يبقى عامل ازاي. بس مش هعمل على كده ماما. هي كده بتكون عجينه؟ لا مش عجينه بقى. ده حلو مليانه الزبده من جواها. هتبقى حلوه ان شاء الله باذن الله. هو انت هتحط عليها الزبده مش صح؟ اه. عجبنا هنا اللي بنعمل فيها. انا عصا برضو ايه مش زبده مش حلوه. بصي هنحطها بقى يا جماعه بالجاز. خليكم معانا. حطيتها على الطاسه زي ما شايفين كده. هنسيبها بقى انا ايه موطيه عليها. انا وطيت عليها هسيبها بقى شويه قبل ما اعمل الثانيه. يا جماعه عملت اهي بقت زي الفطير بالظبط اهي.
هنسيبها بقى شويه وتعالوا اوريكم بقى الثانيه بتاعت احمد. بتاعت احمد يا جماعه انا حطيت عليها زبده بقى وفردتها كده، حطيت عليها الزبده زي ما انتم شايفين كده وسبتها بقى قبل ما الثانيه تعمل. وهقول لكم على الحقيقه، يعني هقول لكم لو كانت حلوه تجربوا التجربه دي ولا لا. لو كانت التجربه مش كويسه هقول لكم ما تعملوش في الفطاير دي في الطاس. واللي جرب فكره الطاسه دي ان هو يعمل فطير في الطاسه يقول لي. دلوقتي يا جماعه بقى قبل ما الفطيره بقى تعمل، اعمل الفوضه دي قبل ما الفطيره يعني تطيب. هلم الدقيق، ودي انا نضفتها اهو، جبت حاجه قديمه ونضفتها من الدقيق. لان في حد قال لي ما تغسلهاش عشان لو غسلتها هتصدي، فانا مش عارفه والله اغسلها ولا لا ولا اعمل فيها ايه. فانا بقى ايه هشيلها كده في العلبه بتاعتها، انا نضفتها هشيلها في علبتها بقى قبل ما استخدمها تاني. زي ما قلت لكم انا مش عارفه دي بتاعت ايه، اللي هي الاولانيه دي بتاعت ايه اهي، دي الخانه الاولانيه دي مش عارفه، الثانيه دي بتاعت الشعريه والاندومي، الاخيره دي زي ما قلت لكم بتاعت الفطير. فمش عارفه اللي عارف الاولانيه دي بيتعمل بها ايه يقول. ماشي المكنه دي بصوا هي هنا بتضغطوا على دي كده وبتختاروا الرقم، فمرقمه نمبر 1 و2 و3 كده لحد نمبر 6. فانتوا بتضغطوا عليها وتختاروا الرقم. تقريبا اول واحده بتطلعها تخينه، اخر واحده نمبر 6 دي بتطلعها رقيقه خالص زي الجلاش بالظبط. بصوا يا جماعه بعد ما خلصنا بقى بنحاول ننضف كده عشان يبقى المطبخ بقى نضيف وجميل، ونشيل كل الفوضى دي بقى بسرعه بسرعه كده. زي ما انتم شايفين بقى شلت دي اللي انا كنت فارده عليه، وهدوق الفطير دلوقتي وهقول لكم رايي بصراحه. جبت بقى العلبه اهي بتاعه المكنه وحطيتها فيها. اللي جربها يا جماعه يكتب لي في الكومنت، هي دي اول مره اكود التجربه وعرفت ان انا ثبته. على فكره هي بتقف لوحدها، حتى لو مش عايزين تثبتوها بالبتاع بتاعتها دي ممكن تحطوها على الترابيزه او الطبلي. بصوا دي اول فطيره معايا اهي، دي كانت الفطيره بتاعتي. المهم انا عملت اتنين، هدي واحده لحمه وواحده ايه واحده ليه. دي تاني واحده حطيتها في الطاسه زي ما انتم شايفين كده، هحطها بقى على البوتاجاز. وايه انا الاولانيه وطيت عليها، دي عليت عليها فطلعت كده كانها فرن فبقت حلوه احلى من التانية. وعايزه اقول لكم على حاجه كمان، ان دي اللي هي التانية دي طريه، دي بقى لازم تكتروا السمنه او الزبده في قلبها، لان الاولانيه يا جماعه ماما يا احمد الاولانيه ما كترتش فيها الزبده فعشان كده طلعت ناشفه. اللي هي بتاعتي ناشفه شويه بس كان طعمها زي البقلاوه كده، طعمها جميل قوي. التانية بقى طلعت طريه علشان ايه مكتره في قلبها الزبده، فانتوا كتروا الزبده عشان تطلع معاكم طريه وحلو. وبصراحه هي طعمها جامد. بصوا كده انا اول ما طلعت وهي سخنه حطيت عليها ايه سكر بودره. انتوا ممكن بصوا يا جماعه قلتهم حدا ماما حطت على بتاعتها سكر، ما اعرفش ايه اللي حصل له كده، عامل زي اللي هو سايح. اه ما عشان هي سخنه فعشان كده بص السكر سايح اهو، او مش ساح، عامل زي اتني سايح. ايوه هو سايح، ما هو فعلا صح عشان هي سخنه والسكر بيسيح. مش انت لو حطيت السكر في الميه بيسيح؟ هي نفس الكلام، انا حطيته على الفطيره فهي سخنه فالسكر بقى شويه. انتوا عارفين يا جماعه احنا تنا ساعات بنعمل ايه، تنا بنجيب لا تنا بنحط تنا بنحط الحل على النار وبعدين بنحط على السكر وبعدين. عجبتكم الفيديو يا جماعه ما تنسوش تعملوا لايك واشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس. باي بس ايوه كده.